كوكو لي زامي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع المتابعين الأوفياء لقناتي وقناتكم صوفيا جمالي اوفيسيال. نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم كيف العادة في أحسن وفي أطيب الأحوال أينما كنتم أحبائي. الفيديو ديال اليوم كيف العادة يعني الجديد بخصوص الانغريسو مينيمو فيتال. يعني بزاف الناس مازال كيتسائلوا علاش حنا ما تخلصناش. كنعتذر على الاضاءه. كيقول لك علاش حنا مازال ما تخلصناش، حنا دفعنا وحنا يعني واش هاد لايودا يسونا من تيرا، وكاين اللي جاوبوهم بالقبول ولكن مازال لحد الان ما تخلصوش. كنا عارفين انه وزير الهجره والضمان الاجتماعي خوسي لويس سكريفا دار قوانين جداد بانه الانغريسو مينيمو فيتال ولاو فيه ريكيسيتو جداد، شروط جداد للدفع. ومن بين هاد الشروط انه ما بقيتيش محتاج انك تكون ديماندان، يعني مقيد في لينيم كومو ديماندانت دي امبليو، يعني ماشي ضروري حتى تكون مسجل في لينيم عاد طلب هاد لايودا. واخا تكون ما مسجلش في لينيم يمكن لك تدفع هاد الايودا الا كنتي في سيتواسيون فولنيرابليس. وهاد الانغريسو مينيمو فيتال راه غيعطيو غير العائلات اللي منحطين يعني في درجة الفقر المعوز، ما غيعطيوهاش لكل شيء الاخوان. باش نكونوا واضحين، يعني اللي عنده شي رينطه طالعه شويه واللي عنده شي خلصه ما بيهاش يعني معيشه، راه ما غاديش يعطيو هاد لا يودا لينغريسو مينيمو فيتال. شرط اخر اللي داروه جديد هو انه الا دفعتي مره واحده راه ما يمكنلكش تبقى تدفع بزاف ديال المرات، حيت كيلقاو الدوسيات يعني ما متكررين، وهذا الشيء كيصعب عليهم العمل ودراسه يعني الملفات. حاجه اخرى انه ماشي ضروري تكون مسجل في البارو. الا كنتي ما خدامش ماشي ضروري تكون مسجل في البارو عاد باش يعطيوك هاد لايودا. يعني يمكن لك تكون ما خدامش وتسولوسيتي هاد لايودا، ماشي ضروري حتى تكون مقيد في البارو او كتستافد من البارو. هادو هما الشروط الاخوه اللي داروا، يعني ما كاين حتى شي حاجه جديده. وكذلك كلكم عارفين انه راه تم التمديد، ما بقاش حتى ل 15 شهر تسعود، وانما التمديد ولا الى غايه 31 شهر 12. فالناس اللي جاوبوهم بالقبول راه غير صبروا. انا كنظن انهم غادي يخلصوا الناس حتى لشهر 12 وغادي يخلصوا باثر رجعي، يعني ابتداء من شهر 6 7 8 9 10 11 و12، يعني غيخلصوهم في 6 شهور بحال الخلصه ديال الاخو اكارغو. واليوم كيجي واحد الخبر صادم، هو انه لاش فاميلياش مونوبارينتاليس، يعني العائلات اللي كتعتبر ذات المعيل الواحد، يعني العائلات الاسر اللي مثلا المراه عايشه غير هي وليداتها، سواء مطلقه او ميت لها الراجل او مخلي عليها الراجل او ام عازبه، يعني المراه او الراجل اللي معاه وليدات، ماشي ضروري المراه. يعني العائله اللي كتحسب ذات المعيل الواحد راه غادي يعكسوا الدواسه ديالهم، غيعكسوا لهم الملفات لحيتاش بالخصوص المغاربه، حيت هنا نقدروا نلقاو ام عازبه اللي مثلا جابت دوك الولاد سواء من الزنقه او من واحد الباريخه ديتشو اللي جابتهم اساسا ماشي عن طريق الزواج، وانما دوك الوليدات ديالها هي اللي كتعيلهم. يعني الصبليون ما عندهمش غرض، عندهم الولاد سواء مزوجين او ما مزوجينش. المشكل هو في المغاربه اللي كتكون المراه هي اللي كتعيل الوليدات ديالها حيتاش مطلقه او ارمله، او الراجل اللي كيكون هو اللي كيحاضن على وليداته او كيعيل الوليدات ديالو، ويعني مطلق او ارمل. فهنا ضروري عارفين الشروط اللي طالب الانغريسو مينيمو فيتال، خصك تجيب ليهم الحاله المدنيه الليبرو فاميليال. ملي كتجيب ليهم الليبرو فاميليال كيلقاو انه الزوج والزوجه مقيدين في الحاله المدنيه، هذه نورمال عند المغاربه. يعني سواء الراجل توفى راه فقط كيتم الاسقاط ديالو بالحاله المدنيه، ولكن الاسم كيبقى في الحاله المدنيه. والا كان طلاق راه واخا الطلاق راه كيبقى الاسم ديال الزوج في الحاله المدنيه. يعني انت من كدير لهم الحاله المدنيه وكيلقاو فيها الاسم ديال الزوج والزوجه وكذلك الاخو ساكاربو، يعني الوليدات اللي جامعين بيناتكم، وانت كتقول لهم انني انا عائله ذات المعيل الواحد، فهما كيفاش غادي يتاكدوا بانك راك فعلا من العائله ديال المعيل الواحد، بانك فاميليا مونو بارينتال؟
فهنايا من كيوصلوا الملف ديالك وكيلقاو انك دافع على اساس انك فاميليا مونوبارينتال، هنا كيستعصى الامر وكيحاولوا ما كيجاوبوش هاد الفاميليات، حيت في اسبانيا ما كيعرفوش شي حاجه سميتها الحاله مدنيه فيها الرجل والمراه وتقول لهم انا عائله ذات المعل الواحد. حيت بالنسبه لهم الا كانت المراه واخا تكون باريخه ديتشو واخا تكون مزوجه، راه الا كانت المراه هي اللي خدامه والراجل غير جالس في الدار، والمراه هي اللي عليها العبء ديال الدار وهي اللي كتصرف، فحتى في هذه الحاله يمكننا نقولوا ان هاد الفاميليا راها ذات المعل الواحد. وغنخليكم دابا مع المقال باش نشوفوا درجه بدرجه كيفاش هاد القضيه ديال فاميلياس مونوبارينتاليس اللي ولاو كيتعتبروا من حاله التمييز العنصري، علاش هما غادي يتم استثنائهم بالانغريسو مينيموبيتال، واش ما غيستافدوش واش غادي يستافدوا، وشنو الحل مع الضمان الاجتماعي في هذه الحاله. فالمقال كيقول لك la plataforma RMI tu derecho no considera que estos retrasos se deban a una discriminación, sino a que existe un error en el concepto de familia monoparental que hace que los trámites sean más lentos, y es que la Seguridad Social no considera monoparental a las familias en las que estando los dos progenitores en el libro de familia solo una carga con todo el hogar. بمعنى الناس اللي عندهم عائله مونوبارينتال، يعني اما الام كتكفل بالوليدات او الاب كيتكفل بالوليدات نظرا لغياب الاب، اما هجرهم اما توفى اما طلاق. فهنا كيقول لك انه مازال ما جاوبوا الملفات ديال صحاب مونوبارينتال، لانه الضمان الاجتماعي مازال عنده شك باش غيعرفوا ان ديك العائله واش مونوبارينتال او لا. في هذه الحاله حيتاش من الشروط ديال لينغريسو مينيموبيتال انك تجيب ليبرو دي فاميليا، يعني في حاله كاينات واحد التعايش غادي تجيب ليبرو دي فاميليا. ولو لقاو انك انت والزوج والاولاد، يعني الزوج معاك في الحاله المدنيه او الزوجه في حاله الطلاق او في حاله الوفاه، يعني خص يزيدوا يتاكدوا اكثر بانه كيفاش نتوما بجوج في الحاله المدنيه وكتقولوا لنا بانكم نتوما عائله مونوبارينتال ذات معيل واحد. Pues para la plataforma, en paradero desconocido o no se ocupa de las cargas familiares o ha abandonado a la familia dejando solo a su compañero o compañera a cargo de los hijos. يعني هذاك الزوج والزوجة اللي مبينين بجوج في الحالة المدنية، يعني هما ما عرفوش شكون كيعيل الوليدات، واش الأب او لا الام او لا الاب ولا الام شي واحد فيهم تخلى على العائله، او لا فقط واحد معيل واحد اللي يعني هما عايشين جوج ولكن كيقصدوا بالعائله مونوبارينتال، يعني اما الام اللي مكفله بالمصروف الاقتصادي ديال العائله او الاب اللي مكلف بالمصروف. فهنا كيقول لك errores en el ingreso mínimo vital con las familias monoparentales, y es que para la plataforma REMI tu derecho estos fallos se deben a que el gobierno no considera como monoparental a una familia si en su libro de familia aparecen inscritos un padre y una madre además de los hijos a cargo. يعني ما جاوبوش صحاب الملفات ديال العائلات مونوبارينتال لانه الحكومه ما كتعتبرش عائله مونوبارينتال الا كانت عندك في الحاله المدنيه مكتوب للزوج والزوجه بجوج، يعني البادري والمادري مكتوبين في الحاله المدنيه والولاد حتى هما كيبانوا في الحاله المدنيه. وهذا الشيء غالبا كاين غير في العائلات المغربيه او المغاربيه، حيت واخا كيكون وفاه اما كتسقط الزوج او الزوجه من الحاله المدنيه ولكن كيبقى معك في الحاله المدنيه. في الطلاق كذلك الزوج والزوجه واخا كيطلقوا كيبقاو في الحاله المدنيه. فهنايا مكاتب الضمان الاجتماعي ما عارفين، هما ما كيعرفوش باللي واش فعلا نتوما عايشين بجوج او لا، يعني علاش الزوج والزوجه مكتوبين بجوج في الحاله المدنيه وكتقولوا لنا انكم عائله مونوبارينتال، كيفاش غادي يتاكدوا؟ هنايا طبعا غادي يكون السؤال اللي كيدور لكم في بالكم، شنو هو الحل في هذه الحاله؟ الحل الاخوان هو انه الضمان الاجتماعي كيقول انه بالنسبه للعائلات مونوبارينتال ذات المعيل الواحد غادي يزيدوا شي ريكيسيتو جديد، يعني شرط جديد خاص بالعائلات المونوبارينتاليس اللي غادي تبين لهم، يعني شي ورقه جديده يطلبوا من اصحاب الفاميلياس مونوبارينتاليس يصيفطوها لهم باش ياكدوا لهم فعلا بانهم راه عائله ذات المعيل الواحد، حيث ان الام هي اللي كتكلف بالوليدات او الاب اللي كيتكلف بالوليدات. وفي هذه الحاله الاخوان خص تكونوا اكيدين ان الانغريسو مينيمو فيتال راه غالبا ما غادي يبقاو يجروا هكا، والناس ما غادي تخلص حتى الشهر 12 باثر رجعي. علاش؟ لهذا داروا التمديد حتى 31 شهر 12 باش يصفيو بزاف د الامور. هما مرونين، كاين كولابسو ادمينستراتيفو، ما عندهمش عدد الموظفين كافي، فغير ما تنتظروش انهم غتخلصوا لا في شهر 9 ولا 10 ولا 11، انما غادي تسناو الاجابه حتى لشهر 12، يعني غتخلصوا في 6 شهور كامله بحال الناس اللي كيتخلصوا في اخوه كارغو. يعني صبرتوا معليش صبروا
زيدوا صبروا حتى كيف كنقولوا وصلوا الكذاب حتى لباب الدار. وراه هاد الايوده راه ما غيعطيوهاش لبزاف ديال الناس، وحتى الا شديتوها عليها واحد الشروط اللي صعيبه، من بعد نهار غادي يوليو كلشي يستافد منها. غادي نقول لكم الشروط اللي غادي يديروا عليها، يعني غيبقاو يحاسبوكم حتى ديك الفلوس فين مشات وفين جات، واش صرفتيها في شي حاجه يعني ديال التفليه، او صرفتيها في لي فاكونس يعني دوز العطله مع العائله ديالك، وبزاف ديال الامور. حتى ندير لكم فيديو ما نسابقوش الاحداث. نتلاقاو فيديو جديد والسلام عليكم.